بداية الخريف. هذه حبة كرطوس. هنا بدينا الخريف كما نعرف الآخرها مع أوت، مع بداية الخريف. هذو الحبات الأولين اللي نحيوهم من البحيرة تاعنا. بسم الله. خريف الله يبارك. نحيناهم من الكرمات هذو. هذا هو الجنان تاعنا. ندير لهم موسيقى ونسمعوكم. المحتوى تاعنا ثقافي. حنايا الجزائريين نحبو كرطوس ندير القبايل. بسم الله ما شاء الله. حبات لولي نحيتهم السنة. اللي ما عندوش الخريف يجي يخرف ماذا بينا. بسم الله. هاي يعطيكم الصحة.